بەناوی خودایی بەخشندەی میهرەبان، هەزارەها هەزار حەمد و شکر و سوپاس بۆ خودایی گەورەی میهرەبان. درود و سڵاو و ڕەحمەتی خوای گەورە بڕشێتە سەر گیانی پاچی پێغەمبەری پێشەوە و لەسەر ئال و ئەسحاب و یار و یاوەرانی تا ڕۆژی دوایی. بەڕێزان خۆشەویستان، سەلام و ڕەحمەتی خوای گەورەتان لەسەر بێ. خۆشحاڵم لەو زنجیرە بابەتەی سەبارەت بە المختصر، کتێبی المختصر في علوم القرآن الكريم بە خزمەت ئێوەی بەڕێز دەگەینەوە کە دەگەینە بابەتێکی تر لە بابەتانە الوحی وتەنزیل القورآن، واتە بابەتی وحی، سروش، پەیامی خوای گەورە کە دابەزیوە و شێوازی دابەزینی قورآنی پیرۆز. دەفەرمێ من الحقائق المعلومة من الدين بالضرورة، یەکی لەو شتانەی کەوا لە ئاینی پیرۆزی ئیسلام کە بەگرنگ زۆر بەگرنگ سیر کراوە، دەبێ بزانین أن القرآن كلام الله تعالى، دەبێ بزانی قرآن كلامي خواي قوريا أوحاه بلفظه ومعناه إلى جبريل. قرآني بيروس بلفظكي بدربرينكي بواتاكي بلفظكي دربرينكي لقر معناكي هدو كان بيكوا كلامي خواي قوريا سبحانه وتعالى. خواي قوريا دايت جبريل وأن جبريل قد أداه كما سمعه من الله. جبريلش بهمان شيوي كلا ذاتي بيروزي ذاتي الله ورقرتوا خواي قوري ورقرتوا قيان جوتيا بيغمبري خوا صلى الله عليه وسلم. فتلقى رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن بواسطة جبريل مفرقا في 23 سنة. انت بيغمبري خوا بربر لماوي 23 صال لجبريل ورقرتوا بوشي كجبريل لخواي ورقرتوا سبحانه وتعالى. وهذا الفصل مخصص لدراسة ما يتعلق بموضوع نزول القرآن. لو فصل باسي وحي لكي عند دابزين آتكاني قرآن وأسباب نزول أو بابتانا بازكي بابتي يكام كباسي بكي بظاني وحي تيا زوركاني وحي وشيوي وحي أو سبابة زور قرنكا سرتا دين بظانين اللو بيدوتري سمي نزول جبريل بالقرآن على النبي صلى الله عليه وسلم بالوحي. واتا دابزيني جبريل حركاتي جبريل كهاتبي لولاي بيغمبري خاصة سيبي قترا وحي أو مشروع، وهو من الأمور الغيبية التي لا تدركها حواس البشر. كشتيش غيبي بوا مروف با حاسة كان خوي هستيان بينا كرديا. خص الله تعالى به الأنبياء والرسل. بلي جبريل هات خزمت بيغمبري خاصة صلى الله عليه وسلم لبو هندك بسيار صحابة جديتيان. بلام لو كاتاني كوا وحي لو بيغمبر هنايا هي الصحابة نيديتيا، بلام شوينوار وآسواريا لبيغمبر ديتيا هستيان بيكرديا كوحي لسدادة بزي. كوات التعريف الوحي بزاني وحي تيا. الوحي لغة من وحى يحيي وحيا، يقال وحيت إليه الكلام، معنى تيا وحيت إليه الكلام واتقصيكم بيدا. أوحيت إليه أوحي إيحاء، أوحيت إليه اشتكم بيوت بمعنى واحد. هندو تنبيق معناه كلمته في خفاء مخزري بيتيا واتبني هني قسم لقري كده وأومأت إليان بمعنى أويدي أما جيكم بيكرت. كوات وحي يان بمعنى قسا كرنيتش نهيني دي أقل لي بوميمة يان بمعنى أما جو إشارة دي كلمت في خفاء وأومأت إليه بودو معناه ديتن أقل لي بيت. واللغة الفاشية في القرآن أوحيته، فاشية يعني بلاو أو شيوازي كالقرآن برزور ببلاوي باس كراوا أوحيته هاتوا وإذ أوحيت إلى الحواريين وكل قرآن هاتوا. وفي غير القرآن وحيتو، لغير القرآن وحيتو هاتوا. ومعنى الوحي في أصل اللغة كواتا معناي وحي لبنتينو بنرتي زماني عربي إعلام في خفاء. أقدر كدنوي كسيكا بلان بني هيدي لويا صار الإلهام يسمى وحيا. إلهام
واتخصنا ناودل اشتك ديت ناودل كسك أويش بوحي هجبار كداية. وكذلك الإشارة والإيماء آماجا كدنيش بوحي لو سكتنها آماجيك لبين دوكس كسكاس بيناكا نهينية أويش بيدوتي وحي لأن الملك أصره عن الخلق لو لبرو جبريل كوحي لو بيغمرينايا أو شيء هذا الشارت ولا لا صحابة كان لخلقي أو وقت وخص به النبي المبعوث إليه تنها لنوان جبريل بيغمبري خوابوا اشتكى شارعه بلا خلشيتر صلى الله عليه وسلم. وبالنظر لعموم المعنى اللغوي لكلمة الوحي كواتا أجر وربي دوا لهم أو معناني كوشي وحي هات ولا قرآن وحي أو تعريف كيتي إعلام في خفاء أو أقدار بزون مهمة معنى اللغوي وحي أويا إعلام في خفاء وكو قرآن بيروز زورشتي شيوازي كي بكارينا وكو وحي لبو بيغمبران الوحي إلى غيره وحي لبو زقل بيغمبران كوحي هاتن لبو ملائكة كان إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم ووحي لبو بشري آسائي وكو خوايقرا وحي ناردية لبو نحل لبو خاتو مريم لبو مخلوقات تر وأوحى ربك إلى النحل وكو خوايقرا إذ يوحي ربك إلى الملائكة إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى دايتشي موسى بيغمر خوانا بيغمر نبونا وأوحى ربك إلى النحل بأن ربك أوحى لها وحي لبو زوي كواتا مقصود لوانتيا أو وحيك أما بيناس ماكت أو وحيك اللو بيغمبران هاتوا وبتايبت بيغمبري إيما محمد المصطفى أو بيناسيت إعلام في الخفاء. كيفية وحي الله إلى أنبيائه صلوات الله وسلامه عليهم أدي تون خواير وحي لو بيغمبراني خوين أردوا. الوحي إلى الأنبياء أمر خارق لما اعتاد عليه الناس من حديث بعضهم لبعض. وحي هاتن لبو بيغمبران كارق واشتيق وخارق عن العادة معناتها همو كسك برقي أو وحي ناقري اشتيشي بدرا يعني أجر يتشيك لو اشتانك بيغمبرانك خاص أو وحيان لودي خلشي تر أوي لوناي. والملائكة التي تنزل إلى الأنبياء مخلوقات ليس عادية لو أو فريشتي كوحي دادا بزين لو بيغمبران كسياسين نبونا. والبشر العاديون غير مهيئين للأخذ عنه مباشرة مروفي آسائي آمادا نكرا ولويك بطواني راس توخو ملائكة بيني يعني ملائكة لينزق بتوا إلا الأنبياء الذين مكنهم الله تعالى من ذلك زقل بيغمبران النبي ونقلهم بالنبوة من صفة البشرية إلى مرتبة أعلى تمكنهم من تلقي الوحي المنزل عليهم. خواهي يقول پروردهشي أو تو بيغمبراني كردوا صلاة وسلام خواهي عند صدبه لبشر لمروفي آسائي أواني وپرورده كردوا ببنى كسانش أو تو تحملي بينيني فرشتا كان بك لو كاتك وحي اللوديني. وليس من شأن البشر التلقي عن الله هيز مروفيق ناطوان الراس توخوش دوقدي لخواي قورا كما وكو خواي قورا لقرآني برزروني كرتوا كدفر ميع وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا هيز مروفيق نيا كراس توخو خواي قورا قسي لقبك إلا وحيا مقر بشيوازي وحي نبي أو من وراء حجاب يعني لبشتي بردو يعني بنهيني أو يرسل رسولا يعني للرقاي نادني ملائكتك كجبريل فيوحي بإذن أو كاتا أو كسد طالي بيامي خواي قولي لبوبيو تحملي قسك دي خواي قولي بك بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. كواتب بجري أو وحي توزع دبيتن بوشوية سير رقاي وحيه الوحي وهو الإعلام الخفي كجوتمان أقدر كدوش نهينيا وقد يكون بالرؤية الصادقة في المنام عندك زار بخونا لخوي أو بيغمبر الدبيني أو بالإلهام يعني اشتيق دخيرة الناوضلي وهو أن يلقي الله في النفس أمرا يبعث على الفعل أو الترك. خواهي يقول اشتيق دخات الناوضلي أو كسا أو بيغمبرا إنديان إيشكي أنزام ديان
وادك كأوي شيء نكات طبعا وكو بيغمبري خواد فرمي صلى الله عليه وسلم لكاتي بيجوي ببن ببيغمبر شواني مربوم لقيق لبرادر كانم دنجي تبلو موسيقاها حزم كربتم بلام خواي قورا خوشي بس الداباران هاو باريزگاري كردي خواي قورا بولوي كبيغمبري خوا معصوم بي لهم قناحك لوي آمد باشيشي تدابي بطاني تحملي أو وحي يبكى لوي خالي دوم التكليم من وراء حجاب كقسكني خواي قوريا لا بشتي بردوا كما كلم الله موسى وكو خواي قورا فرمي وكلم الله موسى تكليما سيم شيوازي قسكني خواي قورا وحي ناردني خواي قورا لبو بيغمبران إرسال الرسول وهو الملك الذي ينزل إلى الأنبياء والمرسلين خواي قورا نوي نريك دنيري لبيني خوي بيام نيرك كجبريلا لنوان خويو بيغمبرانوا ويسمى نزوله عليهم وحيا دابزيني أو جبريل لبو هر بيغمبرك بيوتراي وحي وقد أشارت الآيات اللاحقة إلى أن ما أوحاه الله إلى النبي محمد وهو من جنس ما أوحاه إلى الأنبياء السابقين خواهي يقول القرآن باسي كدوا همان أو شيوازي وحي كلو بيغمراني بيشواتوا هما شد بولو بيغمبري خواهاتوا وكذا فرموه وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا يعني إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده كواتا وحي لو بيغمبران توم بوا بهماش لو بيغمبري خوا هاتوا وقد سمي نزول جبريل بالقرآن على رسول وحيا لأنه أصره عن الخلق كبنين اشتبه بيغمبر فرموا وخص به النبي المبعوث إليه بتاعي بتقصي لك البيغمبر كديا صلى الله عليه وسلم هي الصحابة نبوة لكاتي دابزيدي قرآن جبريل بينا بلان وابوا جبريل هاتا بيغمبر إخوة صلى الله عليه وسلم دان اشترناه الصحابات بياويك بدر كوتوا كدلين وكو لو فرمودي بيغمبر شديد سواد الشعر شديد بياض الثياب لا يرى عليه أثر السفر كدي دادن إشي إن زبسيال لبيغمبر دكا أوان ببياوش آسايتي دكا لدوايدا صحابة كان دي تيتيان إن ذا بيغمبر فرمي هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم أو جبريل بو أي صحابين بزانا بلام لكاتي دابزين القرآن هيت كسك نيبيني وبتساوي خوي بابتي الدوام كيفية تلقي القرآن للنبي سونيتي ورقتي قرآن لجبريل وبو بيغمبري صلى الله عليه وسلم لا شك أن الوحي من الغيب قماني تدانية وحي زورك لجوركاني غيب واستشارة وكان لا يعرف بالحواس ولا يدرك بالعقل المجرد إنسان بحاسكان بتاو ببون بتام بجوي ببينين هستي بيناكا بعقل ناطوان ليش بداتوا ومن ثم فإن القول في حقيقته وكيفيته يتوقف على ما ورد عنه في القرآن والسنة النبوية المشرفة ما أنا مشتكى غيبة إما ناطوان هيت قسيق لوحي بكين زقا لوي لو آتاني كباس كراوا ولو فرموداني لبيغمبري خواتوا زيادة لو قسيت يدا بكين براستي أوا ديبيت زيادة روي تندين آيات فرمودهات ولا درباري وحي كوا وإعلامتي خواي قورب ولا بو بيغمبركي خوي بشويتي نهيني فالجانب الخفي للوحي روني كرتوا بيغمبري خواه روني كرتوا له صحابة كان وكو عبد الله كوري عمر ده فرمي بسيارم لبيغمبري خواه فقلت يا رسول الله هل تحس بالوحي أي بيغمبري خواه أتو لو كاتي وحي بودي كقرآن بودي لجبريل هسي بيدكي قال نعم قلت بلي أسمع صلاصل هزب زرنقان ويقدك ثم أسكت عند ذلك كدزانم أو وحي جبريل ده قرآن ملوديني بوي بيدنك دبم فما من مرة يوحى إلي إلا ظننت أن نفسي تفيض الله هركاتي وحي ملوهاتبي هركاتي وحي ملوهاتبي واهستم كديا الروح مدى يشري حد زحمته تفيض يعني أن نفسي تفيض واتا روح مدى تدري هند عزيت دخومو هند بلي دفرمي ولفظه نفسي أن نفسي تفيض أو لو إسنادا تنا أو دو شيء كزياد كده ابن لهي عيت يدا أي ضعيفة لسوء حفظه
بەڵام ئەوە کەیتر برێن صحیحە ئەوەی پێشی بەستەنە ئەو دوو کەلیمەیە زانایان قسەیان لەسەر کردووە. بەڵێ وعن عائشة رضي الله تعالى عنه وأروى خات عائشة فرمي أن الحارث بن هشام حارث كري هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم بسياري لبيغمبر كدو وتي يا رسول الله كيف يأتيك الوحي أي بيغمبر يقول تون وحي لبودي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بيغمبر يقول فرمي أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس هندي كات وحي ملودي قرآن ملكات اللي بودادة بزي حسبي دكم وكو زرينغانوي زنك دنجي زنقولا أوها زرين دنجتي أوها حسبي دكم وهو أشده علي زول لسرم قرصة زحمة أو زورا فيفصم عني وقد وعيت ما قال فيفصم عني يعني يذهب عني لو كاتك جبريل يبدو زاد بتوا فأعي ما يقول أويك خستيت يداو ضربو بيوتوما لبرم كرديو ورم كرديلي وأحيانا يتمثل لي الملك هندي كاتي جوايا وحي ملواتوا ملائكتك خوي هنا وتسر شيوي رجلا بياويك فيكلمني قسم لقلدك فأعي ما يقول أويك أو ديلي أم لي وردقرم أو الشيوازي دوما بلى وأما آثار الوحي المحسوسة التي لاحظها الصحابة بلا الصحابة لو كاتيك بيغمر وحي لهاتوا هستيان بتسيكر ديا فإنهم كانوا يسمعون عند وجهه كدوي النحل ساعة يوحى إليه وكو إمام عمر كوري خطاب رضا ورحمة خوي لسر بدا جيرتوا لو فرموديك إمامي ترمذي ونسائي جراويتيانا ودكدالي جيم ليبو لو كاتيك وحي لو بيغمر دهات سون دنجي ميشنجين قزا چي دي آوا دنجي أوها أوهم دبيز لبيغمبري خواه صلى الله عليه وسلم هروها هستيان كرديها كان إذا نزل عليه الوحي كرب لذلك بيغمبر صلى الله عليه وسلم توشي حالته زور ناخوش دبو يعني كرب يعني الرنجي تيك دتسو قلبي قرص دبو زور زحمة دبو وتربد وجود متساوي هموي رنجي دقورا وكل حديث عبادي كوري صامد رضا ورحمتي خوي لسد بدا فرموه دجيرتوا ولذلك لما كان يلقى من الشدة في أثناء الوحي كأو زحمتي حسبي كرديا وهروها دفرموه كان إذا نزل عليه الوحي أخذته البرحاء بيغمبري خواه صلى الله عليه وسلم كاتك وحي لبو دادا بزي تيدقر قلبي قرم دادهات البرحاء هي شدة الحمى يعني قرمائية زور بس البيغمبري خواه دادهات وكو خاتو عائشة دفرموه ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم شديد البرد دفرموه بيغمبري خوان بيني دبيني لو كات الروجقارة زوزو السارداني تلي زستان انزا فيفصم عنه لو كات جبريل لي جداد بوك وحي كيلو دينا وإن جبينه ليتفصد عرقا بلامني سواني بيغمبري خوا آوا دلوب آرقي لدهات أخواره. ومن الآثار المحسوسة يكيشت لو اشتاني الصحابة هزتيان بيكرديا زيد كوري ثابتة دفرمي إني لقاعد إلى جنب النبي صلى الله عليه وسلم يوما أملا تنش بيغمبري خوادانش إذ أوحي إليه وحي لبوهات وغشيته السكينة آراميك بيدنجيك روي لبيغمبركت ووقع فخذه على فخذي راني بيغمبر لصراني منبو إذ غشيته السكينة لو كاتدا بيدنجيك آراميك روي لبيغمبر كت قال زيد دلي فلا والله ما وجدت شيئا قط أثقل من فخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم والله قد نمبين هجتك قرصتر لو راني بيغمبر النبي صلى الله عليه وسلم كتسراني من لو كات وحي لهات يعني كوحي كيلوهات قرصائية زور كتسرانم هل وكل إمامي بخاري ورواية كرا ودفرمي رواية دكا ودفرمي فأنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم وفخذوا على فخذي ثابت دفرمي راني بيغمل صراني من بو فثقلت علي زور قرصبو حتى خفت أن ترد فخذي حتى ترسام ران ورد بي ثم سري عنه لدوات البيغمل صلى الله عليه وسلم أو بآراميي يعني لسلاتو أو بآقايا إنزا وحيك
لهاتو كواتا شێوازی وحی چەندجار دووبارە بووی تۆ لە ژیانی پێغەمبەر صلی الله عليه وسلم لە دوای بوونی بە پێغەمبەر صلی الله عليه وسلم ئەو حاڵەتانی کە باسمان کرد بەڕاستی باس کرا وەکو ئەبوو هورەیرە دەفەرمێ وكان إذا جاء الوحي لا يخفى علينا ئێمە دەمانزانی کاتێک کە وحی لۆ پێغەمبەر دێ فإذا جاء فليس أحد يرفع طرفه إلى رسول الله حتى ينقضي الوحي کاتێک کە وحی لۆ پێغەمبەر دەهات هەر هەمومان بەردەوام تەماشای پێغەمبەرمان دەکرد بزانین چی لێ دێ حتا وحیەکە لا دەچوو ئەو بابەتەی کە باسمان کرد دەربارەی وحی بوو پێناسەکەی و لە دواییدا هاتنی وحی و شێوازەکانی لەگەڵ ئەو ئاثارە مەحسوسانەی کەەوە سەحابە هەستیان پێکردیا مهمە ئەو خاڵانە ئاگدار بن یعنی بە چ شێوازێک بووە وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين